السلام عليكم خوتي خواتاتي هانيين. وهذا العام هذا واش غنتفرجوا في القهاوي ولا ما غنتفرجوش؟ القضية راه الماتشات معطلين، خصنا نعرفوا دابا هاد القهاوي واش يبقاو حتى نص الليل. واش من نص الليل؟ جوج واقيلا ولا الوحدة، وماتشات معطلين ما عرفنا ما نديرو. الا خلاونا القهاوي وهذاك ما خلاوش لنا القهاوي راه غادي نمشيو نتفرجوا في وجه التراب، راكم عارفين الاولوية شنو هذيك الطراوه البدنية شكيلات حليوات. المهم حنا اخويا بالعربية التعربيت الله يعز ال parabole. كاين اخويا الموتور، ما كاينش الموتور كاينه مسطرة، الاقمار كاينين. حنا كاع ما نتفرجوا كاع بديك القناة ديالكم اخويا، ما حد دوك المعلقين، حنا تنحتجوا على دوك المعلقين عندكم لا علاقة. والله يخلي لنا عمي ايوب. السلام عليكم.